السلام عليكم. معكم أمل من مطبخ التراث السوري. أهلا وسهلا فيكم. اليوم أكلتنا إن شاء الله هي دجاج، صدورة الدجاج بالكاري. أنا هون عندي كيلو ونص دجاج، صدورة مقطعتهم بشكل مربعات، كاسة حليب جوز الهند، كاسة لبن، هون زبدة، معلقة كبيرة، معلقة سكب، بصلتين كبار مقطعين ناعمين، ملح حسب الرغبة، كمون، كمون هون عندي معلقتين صغار، كاري 3 معالق صغار، قرفة معلقة ونص صغار، 5 حصوص ثوم مدقوقين ناعم، عندي فلفل رش أو فلفل حد ومعلقة ونص صغار، وثوم بودرة كمان عندي معلقة ونص صغار، وعندي زنجبيل مطحون معلقتين صغار. هلأ بنبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هون بعد ما دوبت الزبدة حطيت البصل وحطيت الثوم، وبدي دبلهم شوي. هلأ بجيب الدجاج بسم الله وبنزله فوقهم. بنحركهم سوا. أنا الغاز تقريبا حاطته على العالي، ما بدي البصل والثوم يحمروا، يا دوب دقيقتين 3 بس. نقلب سوا. بدي أنا الدجاج يتغير لونه، بس تغير لونه منبلش ننزل بالمواد التانية. الدجاج صار له شي 10 دقايق أنا حاطته على الغاز، طبعا عم بقلبه، ما عاد في مي، كنت حاطته على العالي. شفتوا هلا اللون الحلو اللي بلش يعطيها اللون البني. بوطي الغاز هلا نهائي على الواطي، وبقى ببلش بدي احط شو المكونات. اول شي بدي احطه هو الملح. بسم الله، هي معلقة كبيرة، رح احط نص معلقة كبيرة، معلقة ونص كبار، بعدين بدوقه بجرب اذا كان لازمه بعد ملح حتى ما يطلع مالح. هلا بنقلب حتى نخلط الملح كله. شايفين على الواطي هلا هون اللي بعمله اني بجيب جوز الهند بسم الله وبديره. بنحرك حتى توصل لكل الدجاج. هلا بجيب اللبن بسم الله كمان بديره. بخلطهم منيح. هلا بقى بدنا نجيب البهارات نخلطها مع بعضها ونحطهم فوق الدجاج ونتركه يستوي. هلا اللي بعمله بجيب كل هالمكونات وبديرها مع بعضها. بسم الله. خلطها منيح. خلطهم منيح. اذا في شيء بقى ببلش دير. خلط الدجاج.
بس هلا بغطي المقلاي وبترك الدجاج على النار هادية علشان يستوي. اللي بدي اعمله هلا بدي فلفل جنبه كاسة رز لانه هيدا بتاكل جنبه رز. بس ينتهي ان شاء الله بورجيكم اياه. طبقنا بعد ما خلص طبق طيب كتير كتير مميز. انا فلفلت جنبه كاسة رز، رشيت عليهم رشة بهار، حطيت عليه شوية بقدونس بيكسر اللون البني، بيعطي لون حلو. اكلي طيبة كتير، بس بدي لكم انه فيها شوية حدودية بسبب البهارات اللي فيها، يعني اذا في عنا اطفال بدنا ننتبه شوي. بس اكلي طيبة كتير كتير، بتمنى تجربوها، ما حتندموا. وإن شاء الله بنلتقى بطبق تاني، وإن شاء الله تكون أطباقي عم تعجبكم. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة.